مرحبا بالاساطير. معكم عمر، رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو راح يكون خارق حارق متفجر كالعادة طبعا، واليوم الفيديو راح يكون معنا اكبر كمية نودلز، راح يكون بس ما راح تكون لحالها طبعا، راح يكون جنبها crispy والنقانق مشان تصير اسطورية دمار خارقة حارقة متفجرة. فلا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد، وفعلوا زر الجرس على الاكيد لاني في شغلات جديدة راح اسويها على القناة، ترقبوني عشان ما تفوتوا اي شيء ابدا. خلونا نجيب noodles، let's go. Wow، هاي الكمية طبعا معنا، طلعوا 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 شلون شيء اسطوري، wow رهيب. وهلا خلونا نحط نقانق. هذيك اول علبة وهي الثانية. طبعا يا جماعة الفكرة من هاي الفيديو اخلص اكبر كمية نودلز. انا برايي كثير كبيرة كمية على فكرة، اذا بتوقعوا كم وحدة فيه هون مستحيل. اعتبروا من هاي الصغيرة المربع وتوقعوا لي بالتعليقات كم وحدة فيه. هلا خلونا نطلع الشيء الرهيب الاسطوري يلي هو الفروج. الله الله الله، طلعوا لي طلعوا لي طلعوا لي على المنظر الرهيب، wow oh my God. هاي نودلز الملوك، مستحيل مستحيل، شيء رهيب، نار خارق حارق متفجر يا جماعة. طلعوا على المنظر الرهيب الخارق، يا الله متحمس كثير لأبلش فيها. خلونا نصب ونبلش. أول لقمة مع نقانق. شي رهيب. خلصت بسرعة. ال crispy، wow، حطها هون، نعمل لها هيك. طعم اسطوري. هاي مع نقانق. اشرب صودا. يعني هون معنا بطاطا لازم نتناقش فيها شوي، جاي مع الفروج لاني طبعا جاي مع مايونيز الاسطوري. رهيبة. بس بدي اخذ قطعة صغيرة فروج مع مايونيز. Wow، خلونا نكمل اكل النودلز الخارقة. طبعا مع فروج لما نقانق، انا برايي مع اثنين حسب انت شو بتحب اكثر، لان اثنيناتهم خارقات طيبات. Wow. بعتوا هذا الفيديو لعشاق النودلز الاندومي، لانهم طلعوا هيك تتاكل. نجيب هاي هيك نقسمها هون. ايش هالطاسة الأسطورية هاي، مليانة قطع دجاج مع نقانق مع أطيب اندومي نودلز بالعالم، شي خارق. طلعوا لي على هاي اللقمة مثلا ما عنا انا. طب ما بعرف شو مبين بطرفكم، يعني انا طلع وخلصت كمية مثل العادة، يعني خلونا ندير الصينية عشان تشوفوا. طلعوا لي هاي اللقمة الأسطورية. يعني ما بصير نوجد الفروج والمايونيز وما ناكله مع بعض. بصير خيانة. مو بس بروستد مع مايونيز تصير خيانة، بروستد مع خبزة مع مايونيز. هلا إذا ما أكلتهم مع بعض، إذا موجودين جنب بعض ما أكلتهم بصير خيانة، لازم ناكل وحدة ما بصير. يعني طلعوا لي عيلهم مثلا تتفوت مستحيل. بسم الله. الطعم رهيب خارق. يلي ما مجرب النودلز مع النقانق او مع الفروج اكيد يجربون، لاني اسطورية خارقة. ومثل ما شفتوا انا تقريبا خلصت نص الكمية على فكرة، حتى اذا مو اكثر من نص الكمية، يعني ما ضل شيء، بس ما بقى انا اقدر الحمد لله. فلهون وصلنا معكم لنهاية هذا الفيديو. شكرا كثير لكم المشاهدة، وشكرا كثير لكم المتابعة، ولا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. سلام.